السلام عليكم الإخوان، كي دايرين؟ بخير لاباس عليكم؟ هادي واحد التروجينيط عاد جات اليوم، صيفط عليه واحد الكليان من فرنسا. ما كتشعلش. حليت لها ديك الطابة الفوقانية، كاين غير الباتري بوحدو كما كتشوفو. ها هو الباتري، ما كاينش كونترولور كاين هنا فهاد الجهة هادي قدام. دابا غادي نحل هاد الربعة ديال الفيسات ونجبد الكونترولور. إذن هذا هو الكونترولور. نشوف واش عندو شي فيس وحداخر شادو. لا، يتحرك. ملي كتعود هاد التروجينات ما كتشعلش، الأسباب ترجع لربعة ديال الحوايج. وحدة منهم الباتري، حاجة تانية هي الكونترولور، حاجة تالتة الداشبورد أولا الكونترولور أولا داك لافيشور ديك لاكسيليراتور، هذاك راه هو. والحاجة الرابعة شي خيط يكون مقطع ولا مدغدغ، هذا هو اللي كاين. دابا غادي نبدا في الدياغنوستيك باش نقلب على شنو نقلب على الباتري، نشوف الباتري كيفاش، شحال فيها من فولتاج، واش فيها فولتاج ولا ميتة، ونشوفو واش ندوزو ليطاب سويفونت ولا نبقاو تماك. نجاوبو كيفاش كتشوفو. الميتريكس عطينا 3.8 فولت، يعني الباتري كلا لاصق. غالبا غادي يكون الباتري خلاه ناعس واحد المدة زمنية طويلة، داكشي علاش كلا لاصق بحال هكا. غادي نحلو دابا الباتري ونشوفو واش فيه ما يتعالج ولا صافي. نشوفو لي سيلول، نقلبوه ونشوفو واش كاين شي حاجة اللي ريبارابل او با. اذا كما تشوفوا الاخوان، هذا هو الباتري. بلاصه ديال لاشارج، البور ديال لاشارج والبور ديال الديشارج. غادي نحلو دابا الوقاية الإخوان ضرورية، لأن هادشي خطير. راه حجرة ديال الليثيوم 5 ولا 6 المرات مجهدة على TNT، المادة اللي كيصنعو منها لي زيكسبلوزيف أو المتفجرات.
نردو بالنا مع الكوتر ملي نكونو كنقطعو. المهم الإخوان، هذا هو الباتري. أول حاجة غادي نشوفو ليطا، نحاولو نردو البال غير بالعين، نشوفو واش كاين شي صدى، واش كاين شي مشكل ديال شي حاجة محيدة من بلاصتها. البرماس. كما كتشوفو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 ديال لي سيري، 4 بي.
انسبكسيونيو كلشي. يعني بالعين المجردة ما كاين والو، ما كاين حتى شي حاجة خارجة على العادي. البي ام اس، هاد لي بي ام اس هادو ضعاف، من الأحسن دايما هادي يلاه كيخرج 15 أمبير، وعاد ماشي شي بي ام اس لي مزيان، الكاليتي ديال هادا عيانة. نشوفو مع الكليان اللي يبغي يبدلو. المهم غنقلبو دابا شنو، نحاولو نبحثو على المشكل فين هو.
شوف هنا عاطي 35، هنا عاطي هنا عاطي 3.7 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 17 16 20 21 22 23 24 25 26 27 28 30 31 32 33 34 35 واخا أنا عاطي 3.7 3.7 3.7 3.7 2.4 2.4 3.7 3.7 3.6 3.7 3.7 عندنا واحد هاد الصف هذا مضروب هكاك. الأولى الثانية الثالثة الرابعة الخامسة، الأولى الثانية الثالثة الرابعة الخامسة. فاصل 4 69. دونك عندنا هاد لا سانكيام هي اللي مضروبة، غادي نبدلو لها الحجر اولا نشارجيوه تو سامبلومون، نشارجيوه نعطيوه شارج مانويل، و ان شاء الله راه غادي ديماري نشوفو كيفاش غادي يتكومبورطا. وواقيلا غندير واحد لو تيست ديال ستريس، واحد التيست ديال ديشارج، نحاولو نصلحو هاد البتي فيل هذا تيقيس هنا مع السخونية، ولكن ماشي مشكل، هو راه مسودين في نفس البلاصة، يعني واخا يتقاس ممكن لا كوت سيركوي لا والو، شاد مزيان واخا يتقاس ماشي مشكل، لأن هداك راه تا هو مسودين في نفس الجهة، في البوزيتيف ديال هاد الجروب هذا. دونك غادي نحيدو
بلا سيلول هادو ونرجعو. هو راه كيتيكيليبرا. دابا راه شي 4 ديال الصباح، عييت صراحة. ساليت واحد الباتري واحد اخر وخدام في نفس الوقت في هذا. المهم في داك الجروب لقينا عيان، راه خدامت نديرو لا شارج مانويل، من نطلعو حتى ل 3.8 و 3.7. غنركب البي ام اس ونديرها مارش صافي، وغنمونطيه في التروتينات ونديرلو لا شارج ديالو، سوا قبل سوا من بعد. نبدلو ليه هادي تا هي. هذا النيجاتيف ديال الباتري وهذا البوزيتيف ديال الباتري. الباتري باقي مزيان، واخا الاخوان نتمنى نكونوا استفدنا، وما كرهتش في التعليقات تخليو الاراء ديالكم وديروا جيم وسبسكرايب عيان للناس. وهادشي اللي كاين. يلا بالتوفيق الاخوان، مع السلامه. المهم الاخوان الباتري هذا من بعد ما درنا له الكيليبراج ديال هاد الجروب هذا اللي كان مقيوس، دابا غادي نصاوب له البي ام اس. راه حيدت ليه البي ام اس القديم، البي ام اس هذا القديم يلا فيه 15 امبير من دوك الصغار. هذا مزيان، هذا غادي يخدم ليه مزيان ديال 35 امبير.